الآلاف احتفلوا في نيويورك تايمز سكوير ليلة الثلاثاء بفوز باراك حسين أوباما بولاية ثانية في الانتخابات الرئاسية الأمريكية في مواجهة الجمهوري ميت رومني، هاتفين باسم الرئيس وبالأعوام الأربعة الإضافية التي قد تسمح بتحقيق الأهداف التي صوتوا له من أجلها. برودة الطقس ونكبة الإعصار ساندي لم تحبط عزائم الشباب في الاحتفال بهذا الانتصار التاريخي كما يوصف على الجمهوريين، والذي يثير الارتياح دولياً. أريد أن يكمل ما بدأه. أعتقد أنه وجد إرثاً ثقيلاً عند قدومه إلى السلطة، والآن أصبح قادراً على إتمام عمله وإنجاز وعوده الكثيرة التي أطلقها خلال الأعوام الأربعة الأولى. أود رؤية استمرار إصلاح التأمين على الصحة. أنا أساند هذا الإصلاح من صميم قلبي. أنا أعرف أن أوباما حقق حرية مراقبة الولادات وحرية الإجهاض، وهذا بنظري عظيم. رايات الولايات المتحدة الأمريكية والهتافات الحماسية للشباب النيويوركي ملأت ليل هذه المدينة الضخمة وأنستها للحظات انقطاع التيار الكهربائي والمنازل المدمرة وندرة الوقود والماء التي خلفها مرور الإعصار ساندي.